نبات ميديا نبات ميديا نبات ميديا نبات ميديا نبات ميديا سلامت خاتاتلتي نبات ميديا كما يكنيهم كما ياللهم عب زلهم سلامن تعنان نعاهم يكون نابلنا نلومون كم تلموت استفلالي حصل زبالة مدبات كله ناي شير لايك سبسكرايب ناقبرنا دما نزي يوتيوب channel لاب معباي كل زكالنا كنقبر دقيمنا دقاقيمنا نسوع بغتا نابتلومي عدالين يازلنا مدب مسنبل دما عب قبسي حده زطفئ هزانا لمو نزه هزانزي زرائيا حرالو بغزر تليفون كحبرنا نمحسنا لنا يولولو ناو خبلوكمي انتاي كاتيمو حبيرنا نكاتاتولو بليز ذا فيديو كي تحلفوا على معنتي كل منكم كرة قاتلتي كي تحلفوا كي تحلفوا منيات بقى قداس قداي لو معنت متزلخو خمتلو مدا يكون كون نورمال زر يكون كون حزمه متزلخو أقداسي ناي هو تادحن يا ذا فيديو لو معنتي بليز شير قبور لي ذا فيديو ناب كل سوق توصل ودع 10 عامات قلعه سلات افي نازلو زرعين تولو عين براه ندابلنا ناب زرعي ناب كم اون زي رأي زولو شرك قبرلنا ناب كل سب كبصح بليز ذا فيديو شير بولنا ذا فيديو شير بولو وانا كل سب كبصح تليفون نمبر كقدفلكم معرف انديك انزو يردانا يفلاتم زولدنا انتم زي ولدنا خا حوات اللونا انا اشتو ودع 6 عامات قلعس قلع يكون نقد في وقال يكون زخونه نجر زحاجه سلو زليو ناب كله كبصح لازم نكون تاكل كبصح بليز شير قبرو اذا قلعه قمتي ابتي تصحيف دو ابتي ديتيل تصحيف دلو اب ግብጺ ወይ ኣብ ካይሮ ማለትዩ ንጉስ 8 ኩዕሾ ክጻትሉ ከምቲ ቀደሙ ወጪው ስለተመሰ 8 መዓልቲ ኣገይሩ ስለዘሎ ፕሊዝ ሓጉዝኒ ፕሊዝ ክልምነኩም ሸርግ በወራ ዘ ቪዲዮ ማለትዩ ኩላትና ኢዴካ ንሕልና ሸሪልናያ ናብ ኩሉ ሰብ በጽሕ ምናልባት ከኣ ሪእዮ ዝብል ክርከብ ስለዝኽእል ፕሊዝ ሓደራኩም ክልምነኩም ብትገብሩ ላይ ምትሕባር ኣዝየ ዘመስግነኩም ቴንክ ዩ وساقي ريايو ويدما كم زبطالو زبل سب كركب سلازغل قطر تليفون ون عبز سكرين تتصحيف له بنالبات زير سلازغونه كم زلو كنن بوينا زرعي عيني يبرح سلام كبرات حوات ازي اب تحتن ريا زلنا قلعه سم روبيل حاغوس زتباهله زحالف قدام 35 2026 نبه ساعات 8 اب كعسو خصاوت ميدا شارع 10 مسوت جزا سلازي تملسه زراعين تلو بزي أدراشا يحبرنا صدرو أب كبيت شغلات يوم زلو قطري تليفون 00 كلته 0 10 حادة 5 حادن 4 3 4 4 26 كومون 00 كلته 0 10 حادة 0 5 0 3 9 7 9 0 بمدوال كتحبرو تقوليهم تسفان قبر دما از هزان زي بسلام ناب ولدو كملسن كركبن أبلغ مصيحن أبلغ يحلوه أب زحلفه قربا معالتات كاب استفلالي كفلتات ني عالم زمتو إيرتراويان بروفيشنال تتصاوتي كوعس أجري أب إيرترا كمزاتو مستماوش لهاجر زلو إيرتراويان تتصاوتي بموها دما لما مدات كم زجمرو أب زحلف وان تحبيرو نيرو حجد ما عب استفلالي زوباتات ناي إيرترا عدت عب مقباريهم زركو زلو نحصر زبالة فيديو ليلا مس قلة سبورتانياتات عبالات هاقراويت قانتا إيرترا كاب استفلالي قرنعات عالم زموت لنا ناوخب لكمي حبيرنا كتاتلو I came from Melbourne, Australia. I'm 19 and I play goalkeeper for Western United. Was previously with Melbourne Victory in my youth, but yeah, with Western United now, moved there recently. عاود تربية سالم سجد كاب نرويج مت عبو سوي غمت قانتي أجرور تبعل عب سالساي ديفيجن مالتيو عب نرويج أوسلو left wing زاوتي number 10 number 8 technical لزخون كواب زخون كتواتي غلي. My name is Fahmi Ibrahim. I was born and raised in the U.S. I'm currently playing for Maharlika FC in the first division of the Philippines. Left wing and striker and right wing. Along the top three, I can play all of them. So my name is Matteo Borsoi. I come from Italy. I play there in Pineto Calcio. Is Serie C, the third division in Italy. And I'm a left back. So defensive and wide midfield. My name is Abdul Hamid Adam Mohammed. I was born and raised in Qaran, moved to Dubai,
spent my teenage years in Dubai, then moved to Spain and Barcelona to pursue football and my education. And I'm 21 years of age. I play as a center mid or a center attacking mid, and I play in the Catalonia region in Barcelona. So it is Quatre Cat. The team name is Barcelona City FC. Henus Asmelash. I play at Milsami in Moldova. I'm a right back. I can also play on the midfield. أنا نمرود مباي بحال كاب جرمن يملتي غانتايكا إفاو ولا تسنيات بحال ربع ديفيجن نتصعد بجرمن سنجل ميدفيلد ولا سنترال باك نتصعد. أنا مولو شمي سيميو بابرها بحال تبع إنجليز كتب مانشستر ماتيماتي أبزي جزء تصعد لا دلو كلوب شيفيلد يونايتد مس أندر 21 مات. I'm Yusuf Musgina. I came from Holland. I play at the Graafschap in the Youth Academy, First Division. جميع عوض إسحاق سلام بحال السعودية توليدة أساسد شاهد ما يخلق أنا في جرمن كيدا مالتيو شو أبوها كوسو جميرة برامس بوجت صوت نيرة كابوها شو فين والت تطايته سخا ربع ديفيجن. سمي أمانيل تخليت بحال زمت أخلو عادي UAE إمارات صوت الله غانتا حدش غانتا المدينة أبو ظبي بحال سالساي ديفيجن تحت 20 سنة عندنا كل تيتي. فيلم إنجليزي كيرشمه أب جرمن صوتيا ناي فيرست ديفيجن أب جرمن. شمي بيهل تسفو أبرها زمت أخلو عادي أمريكايو أبوها أب ديفيجن 2 ني أمريكا صوت نورث ستارز FC مزبهالو أدمي 20 كلتاني. زعتولو position خا right wing at the same time left back خا زعته. يسرو موسى بحال زمت أخلو عادي كاب كندا. أب كندا خا كلا ديفيجن مس فوتينس FC صات. زعتو position خا right wing attacking midfield خا. أب عادي إنجليز عادي أجرجر تفتير نيرو. إذا أجرجر زي أنتاي مثل كومون بابي لافوركي استصحفه نعوز ملكة صحفن حبيرنا كن رينا سناي مكتتال. بتعمي زحزن باسي أبا عد إنجليز من البات نسنة عداك نبل نقل نخونينا قنا مجمريا كنتم متوزقبع نقر قالو نسدما قداماي مجمريا ننفسنا قصيلنا دما نابز زلنا يا بوتا نمبصح زخفلنا يا واغا كالاي قديفنا يوم زمصانا سدرا بيت سالساي نحبرتسبنا نحزبنا نهاجرنا كساب كندي نصرفن نواردن مهلاونا رابعاي نتوم زعقوبنا هاجرات نهزبومن صطتومن معرفن دي سقات نخونا لنا حمشاي اب حسرتن مكران مأسرتن ورقتنا بنبلشاون مترازن كبصحنا زخل حصر سرح نمنتاي نركب لنا قدم زخونه ነገር ነዝን ክንድዝን ክንጥምት ይዝግባ اب حواتካ ሰብኣይ ክትከውን ምፍታን ሰብ ሕጊ ምስሓዝኻ ድማ ኣብ ስሬኻ ክትሸይን ምድላይ እንታይ ዝበልዎ ናይ ሕስረት መንገዲ እዩ እዞም ኣብ ዝሕሱር መንገዲ ዝቆማጥዑኸ ስብእነትን ጅግንነትን ማለት ትርጉሙ ብዝግባእ ይርድእዎ ዶ ይኾኑ ሓደ ሰብኣይ ወይ ጅግና ክገብሮ ዝኽእል ካብ ነፍስኻ ምኽባር ከም ዝጅምር ዶ ኣይፈልጡን እዮም ህዝብ ዓለም እንዳረኣየካ በኣባትር ፖላይስ ከም ህፃን ክትቅጥቅጥ ኣብ መሬት ፈፈው ክትብል ነዛ ክብርት ነፍስኻ ኣብ ሕስረት ክትሸማ እዚ ናይ መወዳእታ ውጥቀት እዩ ምስ ሓውኻ ከማኻ ስደተኛ ክሳብ ክትቃተል ትትርንዕ ሓደ ፖሊስ መፅዩ ጥቅዕ ጥቅዕ መሰበለካ ግን ብፅያፍ እንግሊሽ ዝመስል ትግርኛኻ ጌርካ ወታእታ ጌጋ እዩ ናይ ብሓቂ ጌጋ ምክንያት መስደዲና ክንፈልጥ ነፍስና ከነኽብር ነቶም ዘዕቆብና ሃገራት ንህዝቦምን ሕግታቶምን መሲልና ክንከይድ ክንመሃር ነፍስና ክንቅይር ክንሰርሕ ስድራና ክንኣሊ ህዝብናን ሃገርናን ዝኸርዕሉ ስነ ምግባርን ስነ ስርዓትን ክንለብስ ይዝግባእ
انت زي كوينو جن اب حوخا جغنا ابيت بولايس جبنا مخان ناي حسرت يمو حضرهم سدتنياتات كويننا نخالو ابز زلنايو سدت انت زي تعملنا دما بخبرتنا كي تقاطقتنا نابتا هاجرنا خنملس زخل كلنا ولا حدا يلن سلام نقول يكون دراسن دايركتورن غري اومن اب حدا اغاطامي نقفيتا اب لعل تغارون كومون مسكانا ني ارتراويان زملكت هيبولمو كم زلوو اتي قدم طيق استوزد حصر زبل فيديو له ناو خبلكم حبيرنا نكتاتلو ማለት እና ሞያዊ አበርክቶ ለና ስኻታ ዝቀኑ ተዝሕ ብዘና ተጽማት ብዙሕ ግዜ ጠይቀ አይኮን ምንም አይነት ለውጥ የለ አንተ ተስፋ ነበር እስከ ዝብድላ ማን ነበር ነው በቲ ያልተገኘ 1 ሚሊዮን ዲያስፖራ ብስሮና ተንብነይ ተተገብሮ ደስ ይበል ነው انا ሲሐፍር ትግራይ በጣም የዝሐፍር የዝለከን በጣም የዝሐፍር حزناتنا تختتم زوج حسين فاينم تقارون اللونه حزنا إرترا فيلمات يرئيه سيت كومات يرئيه كوميدي تتكلم بطعم يوم زرعي بطعم زقرمك بطعم يوم زرعي صراحة عين الصراحة يو دحن زخونا يكون قد يرئي لا يرترا فيلمات تتسرع تبطعم زقرمك نقوم كبرس لزلوم السوم أبدق خوينم تزريون أي متن كرش ولاس دريبون 400 شح سوريون كالينا إرترا كوميدي 8 شح ريونس تنا إرترا كوميدي 8 شح ترى وزح يخفي تمو بدق زلو سي كتاتو اليوم أما كنت نمر أي ترحي لو ما يكون أنت اليوم الكا مساها قرش خم تركب بيتسبك خم تمرح صدرها خم تمحدر إذا حشنا ورا خم تنبرس لازم فلت يوم كفيتو موكو يمزغدو ريال كان كله تصدق تقول خميري خا انت حزن صدر كاري كان كله ملس كعنا بالكوانير بزح جهه تقصلكم من حرق ريا قال يوم حق زكاه توقص له اقديت كذا كويس ولا حسن بلاندي تردهن ما عاد كيان كن زخونه فيلم يجمر دحر تابارتوان ريو كادو اي فرد حتى بارتوان سي حدا حمشه من شح سوري ابدا غزلو سي دحريو من تحت وحتى زاحل تتبقى فرن الجد بلاتا حتى مقدار تتبقى تتبقى خبصات كليتان وقال ودك التوفرجك كمتين اسمراتا العاصمتا انبات كله دنقلد تحت الايفريتا كمتين مسوعتا تعبينينتا كريم رفع وكرم راكب القناتا فاتتنا يدبو كرولا كلا من صاصك كان بيت عربة وبيت أبزاع إلى برد عزمات سكينة بالنتا مدر بيجوك نهلا فكرم فلان فكرتا مدر بيجوك نهلا فكرم فلان فكرتا جزاتها كلامة تبقى كلام عطينا أصحابك كلا واربع جزاتا فانفهم كالفضل مرور ما بيت جزاتا وكتانا بعيون زي مزرتا برت علي وقعد احمل مالو كنت لقى لابا ولا يدلتا خلي من الصرح يقولك ابشر حراين بار تخاتلتي نبات ميديا دلومي عدالين يا زنبرنا حصر زباله مدبات نزي زتخاتلكم ويمسل نيرو
ኣብ ቀጻሊ ብኻልእ ፍልይ ዝበለ መደብ ክሳብ ንራኸብ ድማ ኣብ ዘለኹሞ ሰላምን ጥዕናን ንዓኹም ይኹን። نبات ميديا